نحن هلا كنا ب This one boat coming. خذ يمين يمين، لوين رايح؟ Fishing trip نحن والشباب وراجعين. تفضلوا على السمك. كم سمكة شلت؟ 30 40 هيك شيء. بده يسكر ما بيعد. لو كان طقس اجمل اليوم كنا شلنا اكثر. ها؟ لو طقس كان اجمل احسن. ايه اكيد. اليوم شتت لاول مرة. كنا شلنا اكثر ومش عم بيلف. إيه بس خلص خلص ما تلف كثير هلا بتضرب بال Good? Like that? يعطيك العافية.